هذه الجماعة جماعة التبليغ جماعة أسست في منتصف القرن الرابع عشر، ومؤسسها هو محمد إلياس ابن محمد إسماعيل، وقد بدأ تعليمه على يد أخيه محمد يحيى، وحفظ القرآن وذهب إلى مدرسة ديوبند ودرس فيها الفقه الحنفي وأخذ البيعة الصوفية. هذه الجماعة جماعة التبليغ جماعة أسست في منتصف القرن الرابع عشر، ومؤسسها هو محمد إلياس ابن محمد إسماعيل، وقد بدأ تعليمه على يد أخيه محمد يحيى، وحفظ القرآن وذهب إلى مدرسة ديوبند ودرس فيها الفقه الحنفي وأخذ البيعة الصوفية.